عليكم. عليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بالأخ العزيز المتسابق الذي اسمه سبتي جمعة عبد. راح تغني لحميد منصور؟ اي استاذ حميد. أنت مجرد البرنامج لو تحب حميد منصور فعلا؟ لا فعلا انا من معجبين كل المطربين الرواد. كلهم الرواد. اغاني السبعينات كانت كلها حلوة. اها. المهم ايش حافظ وش راح تقدم لنا؟ راح اسمعك استاذ يا هوا الهوا. تسمعنا، ما تسمعني لي، راح اسمع الجمهور واللجنة والمشاهد. ورده استاذ. يلا يا هوا يلا. روح سبتي. جميل جميل. الحان الفنان سيد فرحان. نعم. الحان الفنان. اي محسن. يا هوا الهوا مني الاحباب يا هوا الهوى من لا استاذ راح شوية يعني. يطلع عندك عين. انت بدأت تلحق بالتون. راح الدور. لا زين اخذ غير اغنية لو هي هذه نفسها يلا بكيفك. لا راح اغنية صعب. okay يلا يلا يلا. سلام رد. لا صوت عليك. يلا. قصة سبتي طويلة وتعبت اللجنة هواية، لأن هو أكثر المشتركين اللي عادوا الاختبار، وكل اختبار كان يستغرق زمن طويل، لأن سبتي يرفض مغادرة القاعة بسهولة، ودائما يطلب فرص ثانية حتى يغني ويقنع اللجنة بصوته. ذولا شلونهم ذولاك لو ناسين، شلونهم ذولاك لو ناسين. راح اجيب مقص واقص كل الارتباك اللي عندك. ما بقت عندي مناعة. شنو حبيبي؟ لا صدق عينك تعطيني مجال بس داخل صوت الاغنية. يلا بس هو هذا يلا. عموما احنا نتشرف بك يا بس سبتي. لحظة استاذ فدوى العين. اي لا تمشيني الله يخليك. لا ما راح امشيك، راح بالعكس انت الان وإحنا نجم يعني البرنامج. دقيقة دوقف راح يلا، نسوي خلنا. ثلاثة نبدا ثلاثة مكان واحد نوقف احنا وانت تكمل. فهمت شنو؟ راح نبدا ثلاثة نغني سلامات اول ما نبدا وانت تكمل غني ويانا. شلون سلامات سلامات ويتك سلامات لا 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 لا. صبح ومساء يهوى يبعث سلامات. احنا بام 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 بام. سلامات سلامات ريتك سلامات. بام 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 بام. صبح ومساء يهواي ابعث سلامات. سلا سلا هاي سلا مدينة بالمغرب تصير يم أخسبتي. الرباط تصير على الضفة الثانية من النهر. سلا سلا حتى اللجنة غنت وياه، اللجنة غنت وياه. ردك تجينا المواويل. هاي صارت قصة عنتر شلون احكي لك؟ لا وصل. وين جبت؟ دفعنا حسابك، دفعنا حسابك وصل. والله ما ادري. خلاص ابني راح زين روح ارتاح ونرجع لك مرة ثانية. يا حاضرين احنا شو تريد تسوي؟ روح ارتاح وين؟ روح ارتاح. ونعيدك مرة ثانية. ما عندنا شرطة، ما عندنا. ما استاذ لازم نغني. ها يلا يلا يا الله يابا احنا راجعين هسه احنا نجيك. يا ويلها مني الاحباب، يا ويلها مني الاحباب، جفلت قلبي غفول بنسامكم، ذبلت بكل هني من ايامكم، جفلت قلبي غفول بنسامكم. استاذ بس هالمقطع الله يخليك. نيكست. صح. والله قلت انا اقول كلا، وش تقول استاذ؟ يؤجل، انا اقول كلا ويؤجل. كلا يؤجل، يعني نعطيك فرصة، نعطيك فرصة يؤجل. ثانية.